الا قلت لكم بان مباراة المغرب وليسوتو مباراة صعيبة بزاف غتضحكوا طبعا، ولكن ملي غنهضر وغنشرح غتفهموا علاش قلت بان هذه المباراة صعيبه. فكنتمنى العكس. مباراة المغرب والغابون شفناها جميعا مباراة سهله. علاش؟ لان المنتخب الغابوني فتح معنا الملعب وحنا اللي كيفتح معنا اللعب، ف يعني كنعمروه، سواء كان الغابون او البرازيل او اسبانيا. يعني واخا تلعب مع منتخب كبير جدا فتح اللعب فاحنا كنعرفوا هادشي، ولكن اننا نلعبوا مع منتخب اللي كيرجع للور واللي كيدير دفاع متاخر بحال ليسوتو مثلا وبحال جنوب افريقيا ويلعب على المرتدات، فكنلقاو مشاكل كبيرة جدا. وهادشي بدليل مباراة الاولى مع ليسوتو اللي فكيناها يعني بهدف ابراهيم دياز كيف ما كيعقل الجميع. فالان في هذه المباراة كنتمنى ان المنتخب المغربي يعمر ليسوتو بالاهداف باش نعرف بان احنا يعني بدينا كنلقاو الحلول مع هذه النوعية من المنتخبات اللي كترجع اللور، خصوصا انه بانت واحد اللمسة في مباراة الغابون وهي استغلال الضربات الثابتة. فمباراه محك غنشوفوا فيها يعني مستوى تقدم المنتخب المغربي مع هذه النوعية من المنتخبات. غنشوفوا وغنرجعوا بفيديو بعد المباراة.